السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي في الله، معكم أم أيوب في تطبيق جديد من تطبيقاتنا في الرندا. نكملوا التطبيقات ديالنا في الرندا ديال الكروات. درت معكم اجزاء كثيره. دابا وصلنا للجزء ديال الكميمات. انتم كي كتشوفوا انا كملت واحد لكم نشاركوا معكم. انا كملت واحد لكم وبقى لي واحد خصني نبداه معكم. لاحظوا انه درت انا غير واحد الكروه، يعني ممكن انه ديري جوج، ممكن انه ديري ثلاثة، وممكن انه ديري 4. داكشي على حساب الاختيار ديالك. واختاريت له ونبتو بالعقيق من فوق الرندا بطبيعه الحال، زمرد رقم 2. ودرت له هاد الدريسات هما اللي غادي نطبق معكم. اختاريت له ندير له هاد الدريسات هادو. هاد الدريسات ما عمرني درتهم لهاد السيده مولات هاد الجلابه، حيت بطبيعه الحال كليانه ديالي، فاختاريت لها هاد التدريس هذا. بعض المرات كنديرو في بعض الجلالب، وحتى هو غادي نحط لكم التطبيق ديالو في القب ان شاء الله، في القلبيه. المهم كتشوفوا انه شوفوا انا شحال عطفت ديال الرندا. كنشدوا الكميم ديال الثوب، كنشدوا الكمام وكنقصوا به قد ما كنخدموا ديال الرندا. انت غادي تكوني عارفه شحال من سنتيم غادي تخدمي في الرندا. بحال مثلا في هذه 2 سنتيم ونص، غادي تحيدي 2 سنتيم ونص من الثوب وغادي تثنيها لداخل. ومن بعد بغيتي هذه راها مزيره شويه، دابا نحددوها وطرحها وتقاد. الا بغيتي تنبليه بحال هكذا نبليه، ما بغيتيش خليه، ما غاديش يسبب حتى شي مشكل حيتاش ما كيخرجش من الثوب. ها قد الرندا قد هذيك الزياده اللي زدنا. ونص دوق كنت طبقته معكم بجميع التفاصيل ديالو، حتى هو راه ساليته ها هو ونبتو وساليته كامل. ان شاء الله غادي نطبق معكم دابا غير الكمام، البدايه ديال الكمام، الطريقه ديال البدايه ديال الكمام، وان شاء الله الطريقه ديال التضريس غادي نطبقوا معكم في القب وصافي نحطها لكم في الاستعراض. على بركه الله كنبداو. اول حاجه كيف ما قلت لكم كنتنيو ديك الزياده، كنتنيو داك الشيء اللي غادي نخليو ديال الرندا. شحال ما كنتي غادي ديري في العرض ديال الرندا كتنيه لداخل الثوب باش ما يجيوش الكمام طوال. وعلى بركه الله كنبداو. اول حاجه غادي نديروها بسم الله، غادي نهزو الغرزه الاولى ونكونوا واحد السلسله ديال 2 غرزات. ها هي 1 2. غادي نمشي نخدم هاد السلسله ديال 2 غرزات بحال هكذا. ها هي غادي نمشي في هاد 2 غرزات. انا دابا غادي نخدم 2 غرزات، غادي نخدم 13 غرزه. علاش 13 غرزه؟ 10 ديال الكروه، وغادي نطلعوا السلسله على 2 غرزات، وواحد الغرزه ديال الخدمه اللي غادي نديرو ديال السلسله اللي كتكون من جهه الثوب. المهم انا غادي نشرح لكم مزيان رويدا كيف كيقولوا. هنا ضيعتني الابره، تشد لي في الابره حيتاش دايره غير ابره مدايره شنيته، فشنتفت لي الثوب، شنتفت لي الحرير. صافي غادي نصاوبو بدايه غير موفقه. ها هما عندنا 2 غرزات غادي نخدموهم. صبروا نقرب لكم شويه الصوره باش تكون واضحه اكثر. ها هي غادي نخدمو حنا هاد 2 ديال الغرزات هادو. نرجع لكم غادي نطول هاد السلسله نخدم 13 غرزه ونرجع لكم. ها هي البنات كتشوفوا انا طلعت السلسله، طلعتها على 13 غرزه.
بحال هكذا. وهنا طلعت على جوج غرزات، ما طلعتهاش على غرزه وحده باش ما تعذبنيش بزاف في الخدمه. دابا شنو غادي نديرو؟ غادي نرجعو في هاد 13 غرزه، غادي نهزو الغرزه الاولى ها هي الغرزه الاولى، ونجيو نهزو الغرزه الثانيه بحال هكذا. ها هي زينا جوج غرزات. دابا نرجع في هاد جوج غرزات، غادي نطلع واحد السلسله اخرى ديال جوج غرزات. ما كنطلعش انا الغرزه السلسله الاخيره، السلسله اللي كتكون السلسله الاخيره كنطلعهاش على غرزه واحده، كنطلعها على جوج غرزات فاش ماشي غير في هاد الخدمه هذه. الا كانت عندي شي لوايه في العنق اولا في الكمام فكيخصها السلسله كنديرها على جوج باش تكون غليظه ما تقطعش. السلسله على واحد دقيقه بزاف فممكن انها تقطع، كيعجبني نديرها على جوج. وندير فوق هاد التضريس كنطلق بعدا فين نضرب الغرزه، يعني كتكون ملائمه مزيان هكذا. ها هي هنا كتطلعي جوج غرزات، فغادي نشدو هاد الشيء هذا عندنا هنايا. نجيب ابره اخرى بحال هكذا، خشيها هنا بحال هكذا، كنشدها هذيك السلسله ديالي. الفنيتات زوينين ولكن يعجبوني اباريح الطوال، ما عنديش دوك الفنانات الطوال ما شارياهمش. كندير دائما كندير غير ابره ماشي مشكل. بعض المرات كدير لي مشاكل كتشنتف لي الخيط. دابا غادي تهزي هاد جوج غرزات، ها هي غادي تهزي غير هاد جوج غرزات وغادي تخدمي فيهم السلسله هكذا. غادي نخدموا واحد السلسله على طول الكم اللي عندنا بحال هكا. وغادي نستمر انا غادي نخدم في هاد السلسله هذه، غادي نطولها شويه باش تجيني للتطبيق، باش فين تجيني نوريكم التتمه ديال الخدمه. وديك الساعه نرجع باش نكملوا المراحل ديال هاد الرنده ديال المربعات في الكمام هكذا. هانتوما اخواتي كيف كتشوفوا انا طلعت شويه واحد المسافه في السلسله بحال هكذا، وكنطلعها انا كنخدمها حتى الاخير ديالكم. غير دابا بغيت نستعجل في الفيديو باش ما نطولش، باش ما نتعطلش بزاف، باش ما نجلسش النهار كله وانا كنصور. فغادي تطوليها حتى لكم كتمشى تخدمي السلسله بوحدها. ومن بعد كتجي هنا في الغرزه الاولى حيدوا هذه هكذا، كنجيو هنا في الغرزه الاولى كنهزو ضربه في الثوب كنهزو واحد الغرزه هنا هي وحده وكنرجعو فيها بحال هكا، وكنمشيو كنهزو هاد الغرزه هاد الغرزه على شكل سلسله كتجي بحال هكا. كنهزو غير هاد الغرزه وكنمشيو مع الثوب، كنطلعو مع الثوب غير على واحد الغرزه ماشي جوج. هنا كندير على جوج حيتاش في
في النهايه ديال الرانده باش تكون شويه متينه، باش ملي ندير التضريس ما تصدعنيش تبقى السلسله على واحد رقيقه بزاف تفتح ولا شي حاجه. كيعجبني نديرها على جوج، كتجي زوينه وما كتجيش عايبه كيف كتشوفوا في هنا. ها هي كتجي زوينه على جوج، كتجي خدمه متقونه، ما كتجيش رقيقه. هنايا ها هي كتجي مزيانه ما كتجيش عايبه. فهنا غادي نطلع انا هاد الغرزه هادي على طول الكم اللي عندي. ها هي غادي نطلعها على طول الكم اللي عندي ونرجع. انا غادي نطلعها غير قد ما طلعت هادي، يعني غادي نخدم هذا الخيط نرجع لكم باش نكملوا التتمه ديال التطبيق ديالنا. هانتوما البنات كيف كتشوفوا انه طلعت هذيك السلسله وكتطلعيها على طول الكم اللي عندك، وهاد السلسله كذلك. ودابا غادي تبداي تقسمي في الكروات، سهله بزاف كاع. غادي تبداي تقسمي في الكروات، حيدوا هاد الابره وتبداي تحسبي نفس الحساب اللي درناه في نص الطوق: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ونهزو في 10. ونحسبو كذلك هنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ونهزو في 10. نديرو هنا واحد الخويط اللي يهز لنا 10 ديال الغرزات بحال هكذا، ونعمرو عليه 10 ديال الغرزات كيف ما كنا كنخدمو الكروات ديال نص طوق تماما، ما كاينش بطبيعه الحال الفرق. بحال هكذا ونعمرو 10 ديال الغرزات هنايا. واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعود وهنا 10 هكذا. هاهما كتعمري داك الخيط ب10 ديال الغرزات، ومن بعد كنهزو الغرزه الاولى وكنهزوهم هذوك 10 ديال الغرزات كنبينوهم باش نخدموا عليهم الرانده ديالنا. هانتوما البنات كنزيدو كنخدمو كنهزو هذوك الغرزات اللي عندنا كنهزوهم بالطريقه اللي خدمنا بها الكروات في نص طوق عادي، ما كاينش الفرق. وانا درت لكم العرض السريع وكنتاكدوا بلا راه عندنا تما 10 ديال الغرزات وكنخدموهم عادي. وغادي نتبع معكم هنا المرحله. نهزو هادوك 10 ديال الغرزات، من بعد غادي نهزو الغرزه الاولى الثانيه الثالثه الرابعه وصافي نبداو نفتحوا العين، نقزو غرزه نفتحوا العين الاولى ديال الكوزه، ومن بعد نهزو دوك 4 ديال الغرزات اللي عندنا، نهزو الغرزه اللي في السلسله نرجعو صافي نخدمو الكوزه عادي. كتكون فيها 10 ديال الغرزات في الغرزات و10 ديال الاسطر.
هانتوما غادي تتبعوا معايا المرحله، ما غاديش نقطع، راني كنخدم معكم واخا بالعرض السريع باش تشوفوا كيف كتطلع. نستمر انايا في الخدمه.
هانتوما البنات كي كتشوفوا كتجي بحال هاد الشكل هذا. الخدمه ديالنا كون درنا السلسله، خاصك ضروري من تكوني تخدمي ديري السلسله حتى النهايه ديالكم، وكذلك هاد السلسله حتى النهايه ديالكم باش يجي التقسيم ديال الكروات سهل. تبقاي نتي غير تقسمي في الكروات، ماشي عاد تقسمي ديري كارو ولا جوج وتمشي ديري السلسله ديري كارو وديري السلسله. فكتمشي بهاد الطريقه هذه. انا دابا غادي نكمل السلسلات ديالي ونكمل التقسيم ديال الكروات ديالي، ومن بعد غادي نولي نشبكهم بالطريقه ديال التشباك اللي وريت لكم في نص طوق، راه بحال ما كاينش الفرق. ومن بعد ديك الساعه ندرسها وندير لها العقيق، وكتجي بحال هذا الشكل. هذه كتجي رائعه جدا، كتجي زوينه انيقه جدا صراحه. فان شاء الله نكمل معكم التتمه ديال الدروس في الاجزاء الباقيه. بقى لنا غير نشارك معكم التدريس ديالنا ونشارك معكم الاستعراض. صافي هذا مكان. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.